Azul azul fellawen، ان شاء الله تيلمتكم بخير، bonne santé. مسا الخير عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبصحة جيدة. سقيثن تشواليمث وغاد la vaisselle اما يكفى رمضان، parce que مازال زداكر بوساني رمضان ثانو غاد la vaisselle. تشواليم ذاك ذي Luminarc فاثن 25 فوض في الصيد عباو فتيغ إيوغ ثنيد ديك الساعة نسخدم ثورة باه نسخدمها ذي العيد. شكيت la marque Luminarc ثينا هنيك سبنو كلي وتندم يارا اشكيت الهندي زوران même زجاج نسن سوا ديال ال blanc ديال ال noir كي déjà ثان ديال ال blanc انا دوكا كي ديال ال noir. ما هذا الكيسانة كي 65000 ربعة موانا شكيت ندي زوران مليح مليح. إنك وانا زمان même تسخدم هكا إوا مان زعما تخمض الحاجة يحمن façon مازال تنسيا هذه الحاجة يحمن mais لهان مليح الشكيت. خياتي كيما راكم تشوفوا قريب يخلص رمضان. القبيلية هذا وين شرات la vaisselle. راني لقيت هاد les assiettes تاع Luminarc. انا نحب بزاف la marque Luminarc، يعني ما نشريش، كي نشري حاجة تكون صحيحة وشابة. Profit شريتهم ب25,000 للطبسي، وزيد شريت هذوك الكيسان. قال لي هذوك الكيسان يتحملوا السخانة، يعني نقدر ندير فيهم لاتاي ولا كاش حاجة سخونة. انا مازال ما جربتهمش. L'essentiel هذو ما يفسدوش، رايحين يعني نستعملهم دوكا تيكون نستعملهم في العيد. En même temps كيما قلت لكم الحاجة شابه دائما تقعد لكم، كيما la marque Luminarc حاجة شابه سواء في ال blanc، انا عندي في ال blanc، هذو في le noir. حبيت ندشنهم ندير فيهم la salade. كيما قلت لكم الحاجة الاولى انا كي ندخل للكوزينه، يعني الصباح كامل حتى نكمل كامل شغلي، نغسل الماعن كامل، دوكا تيك جوات الزوج ولا ثلاثة من داك الربعه، الحاجة الاولى اللي نديرها ندير le flan. يعني الحاجة الاولى كامل اللي تدخل للفريشيدير، الحاجة اللي نخلوها تبرد. مثلا هاد la salade كيما قلت لكم انا نخليها يعني نحيها بجيه احسن لي. انا كنت دينا ثواني préparer دو كلي شو قلاقة préparer la farce البوراك ثنخدم هاد ال flan، en même temps تا سادد شنايض في صيناكي la salade. انا كنت الحاجة كنت مزوارت كلي حملات تكسا فوس تكسا قبل ال flan، خاطر ال flan يتطف شو طاح الوقت باش هذه يقارب وكان يسمي كلي. En même temps la salade داني حملات تكسا خاطر ما كنت ساعة شغل كي غير ساعة شغل زدار باش طاح نزور غاز هكا غير كلي شغالي كلي دفض منك تصل وقت ذكر كي صافي حمله اسيد كسا باقي هنزوات سيد سوفوس كان نستخدم غير الحاجة النظام. انا كنت les assiettes كي la marque كي تساجافيت parce que الحاجة العالي وتصندمي ضيع النظام من الجبنة رمضان كلي تيحوني كنت شارونت يعني غريت 35,000 فوض في هنو فاتن 25,000 ذا profiter ايوارثني façon هثايا كذا كي décorer دوك la salade كي من بعد تكسا كي تاع ال frigidaire. ال flan déjà تو خدمة في دارات دي ال côté la farce ني البوراك قدا الفصل انا يتفاضل بولينيك زعما في دوكا داخل ناس بطاطا يزضان la purée كسادك شتاكسي بطاطا ناس داخل الملح فلفل بركان معدنوس après la fin تروزو ثملت. Des fois fromage استيزمار داخل، des fois ما تخمم هذه بوراكيني زعما زد سفلى fromage. L'essentiel تسد البوراكي كشكي. هي تينا فيها كيما راني نقول لكم راني نزين هاد السلطة. انا في نفس الوقت راني كنت محضرة من قبل la farce تاع البوراك اللي نديرها. نقلي البصله ديالي ولا عندي الدجاج frit حنطيبو مع هذاك البصل، sinon من داك هكايا كي نطيبو شطاطح كامل يبقى لنا الدجاج هذاك نقطعو كامل نضيفو على هذاك البصل، نتبل بالملح وفلفل الكحل ونقطع عليه المعدنوس زيتون الاخضر، ندير له حبه تاع البطاطا تكون صغيرة، ما يكونش يعني ما تكونش البطاطا اكثر من الدجاج bien sûr. ومن بعد المعدنوس ونلمها ونطمها كامل بحبة تاع البيض. البيض هذاك انا نحبو نديرو حبة هكاك تجي خضرة، ما نحبش نديرها طيبة، parce que كي نديرها خضرا شغل كي نولي البوراك ديالي كامل نسكمو، وكي نجي نقليها النار تكون متوسطة شوية تحت المتوسطة، نبدا نقلي فيه وياخذ هذيك شغل يتنفخ ويحكم هذاك الشكل ديالو شباب. L'essentiel نروحو للطبق تاعنا متوم تاع الدجاج اللي درتو، جا بزاف بنين هايل ب sauce blanche. انا كنت ذاكي ثيك صادوك كيكي غاد نروح غاد préparer la sauce المتوم la sauce blanche. دايما شي خدمة سرساد la cuisse كي وكنا تتقلوك bien، ومن بعد سرنو تفصلت يزضان هذا نوع تتقلو bien شوية قاع الصرغه الفصلني وكنا يدفع la sauce ني blanche. هنا خياتي حطيت هكايا فخذ تاع الدجاج، قليته شوية، بعدها ضفت عليه حبه تاع البصله، راني قليتها مليح، راح نخليها تتقلى لي مليح، ما نخليهاش بشرط ما نخليهاش تحرق لي. هنا نتبل بالملح الفلفل الكحل. ذكي انا كنت ثيا ثورة كي متقلع كلا cuisse نقطع البصلني، هذه هي les épices ياس الملح ناسي فلفل فركن اسانو شطح راس الحانوت تحميل راس الحانوت خطا يسعى الكمون يسعى ما كل الشغل يسعى تدخل. هنا ضفت عليه شوية تاع راس الحانوت، انا نحب نستعمل بزاف راس الحانوت خاطرش يجي فيه الكمون بزاف توابل اللي يجو فيه بنان بزاف. هنا راني ضفت عليه تابل خاص بالدجاج دينا ناس les épices spécial poulet. Après دينا جا la cuisse كي انا ميدبوا مرقه سوا من يحمان. Après الحمص كان يبغى 80% كاني كملا جات ديبو إيك la cuisse ني و même temps سقيني la sauce ني الطف la couleur شفحان تكون مي شفحان. هنا خياتي كما قلت لكم بعد ما تقلى لي مليح هذاك الدجاج مع البصل، راني مرقت بالماء سخون، ومن بعد كي يعني الدجاج خلاص دخلو الطياب رميت عليه هذيك الحميصه قسمه تزيد تطيب لي شوية مع الدجاج مع هذاك الدجاج. بعد وزيد هذيك la sauce رايحة تاخذ وجه شباب حتى تعطي لي وجه شباب هذاك هو. هنا بالنسبة للكريات ولا المتوم ديالي، خديت صدر دجاج، نص صدر دجاج، رحيته، درت له الملح فلفل الكحل والثوم و la chapelure مع شوية تاع الزيت باش ما يتقرسلش هذاك الدجاج. شوفوا هنا تقدروا تزيدوا شوية تاع الماء، نحب نزيد شوية تاع الماء باش les boulettes دياولي شغل يجوني طريين. هنا الثوم ما كثرتش، وننصحكم ما تكثروش الثوم في المتوم parce que ولا كثرتو فيه الثوم شغل يعطينا نكهة واحدة اخرى يولي تشبه للسردين. انا ما حبيتش هذيك يعني هذاك الذوق بزاف ما يجيش، ما حبيتش يجيني قاطع هذاك الثوم، ندير غير شوية وفي نفس الوقت يعطيني بنه هايلة. انا كنت ذاك ثورة تفاض نفس تذمرت ويازي زداتيد الناس شطح التيشيرت سانو كي شطح كتوجع الناس كي شطح من غير سياس وطس خاطر ما يعطي التيشيرت ما ياس وطس تسد ما كاين سردين les boulettes سردين. صافي je préfère ما كاش يطيح باش يدس تسعلكو الناس الملح الفلفل بركان انا شطح الزيت ايوا الزيت toujours سي القيق la viande كينو au même temps ثورس دانو شطح بومن خماس déjà la chapelure الخبزة يزضن خبزة قران يزضن هذايا. صافي ذاكي ثورا ميسال واش طحبوا من ممكن هي تحصد شغل تسد دسنت les boulettes ني تيلقاقين ثورا سيان تتخمد les boulettes normal تسيغات مقارنة او تسيغات تطاحين moyen كان. انا خياتي رايحة ندير هذوك les boulettes، انا نعاون يدي بالماء باش يجي الوجه ديالهم املس. رايحة نقليهم في شوية زيت برك قسم ما يتحمروا لي شوية. دقينا كنت ثلاثا مثل تتخمى ولا كيش سفوس تخمى كان يوم متوسع ديا فوسي ودكوامان ايوا كان دي سود من ست يشبح. هذا يا ثورا les boulettes ني قلعت دي شطح الزيت كاني قلعت دي المقلي شطح الزيت كان هو فاس نتخمى سواطاس la sauce ني ما تيري تايا تنقص الكليت في كدو ذمي شبحان la poulet ني بوا هذا راه les boulettes كي كملت تجمرن تدخل la sauce ني. هنا خياتي قلت لكم بعد ما طاب لي هذاك الدجاج الحميصات ديالها حميصه طابت لي، راني حطيت les boulettes باش يزيدوا يتجمروا شوية مع هذيك المريخه ويزيدوا يطيبوا لي مليح. في جهة واحدة اخرى راني ندير الشوربة. هنايا خلاص بعد ما تجمرت لي وراني خليتها عقدت لي هذيك المريقه، راني طفيت عليها. شوفوها كيفاش جات بزاف هايلة. كنت ذاكي ذي ال côté ني اللي غاد سبويا شعرها en même temps ثيا ال plat ياكي المتوم كي ال poulet ام كي ديوسها اشكيت جماري كليت سوا دوك la sauce ني de toute façon يسد اشكيت تحفة. هاتشو في l'assiette شحال يشبح ثيا كي ديوسها. De toute façon كي تخدم المتوم كل مرة مي زعما la sauce ناس تعمل شطح تيشيرت نعاد تجدكني لكن امي هو كي كنت تقرا toujours سبويا الفن كل يوم كي تحمل هاد ال soupe. كما قلت لكم خياتي الطياب يعني فن، كل وحده كيفاش تحب تطيب، كل وحده تحب المهم شغل يكون عندها لمستها الخاصة باش تطيبها. ولكن الدجاج تمتم تقطع عليه، انا ما نحبش هذوك البولات كي نقطعهم شغل يهربوا لي من الطبسي وكامل. صافي الماء يعاون الدجاج ديالكم باش يجيكم طري. هاي ليك الطاولة تاعنا، دشنت هذوك طباسه la salade خفيفة مع هذا المتوم، شريبه خفيفة درتها شوية خفيفة باش يعني مليحة هكا من داك تكون خفيفة مع الصيام نعطشو كامل. والبوراك ديالي راني قليتو درتهم هنا نص وراق، يعني كل حبه قسمتها على. وهنا بالنسبة للسحور ديالي كما نقول لكم انا نحب هذا هو سحوري، نحب السحور ب les petits pains ولا يعني بال pain gâteau بزاف هايل فيه هذاك الحشو لداخل. هنا كيف فتحته ما حبش يبان بهدلني، l'essentiel من بعد يبان لكم لداخل. انا كنت ذاك هي la table simple كان شكيت الشبح en même temps ذاكي ثورا après دي السحور كي تحميلها تشاكس les pains gâteaux نا les petits pains. De toute façon شكيت سكينة كنت ساعة la crème داخل. L'essentiel كي كنت دينا الحقا دارت كراجة كنت دير هنا وارث وفات. ما نقول لكم تبقاو على خير حبيباتي، مع السلامة.